في هذه الغرفة المنفردة الهادئة قد جلست بالأمس المرأة التي أحبها قلبي إلى هذه المساند الوردية الناعمة قد ألقت رأسها الجميل ومن هذه الكأس البلورية قد شربت جرعة من الخمر ممزوجة بقطرة من العطر كل ذلك كان بالأمس والأمس حلم لا يعود أما اليوم فقد ذهبت المرأة التي أحبها قلبي إلى أرض بعيدة خالية مقفرة باردة تدعى بلاد الخلود والنسيان إن آثار أصابع المرأة التي أحبها قلبي لم تزل ظاهرة على بلور مرآتي وعطر أنفاسها ما برح متضوعا بين طيات أثوابي وصدى صوتها لم يضمحل بعد من زوايا منزلي ولكن المرأة نفسها المرأة التي أحبها قلبي قد رحلت إلى مكان قصير يدعى وادي الهجر والسلوان أما آثار أصابعها وعطر لهافها وأشباح روحها فستبقى في هذه الغرفة حتى صباح الغد وعند ذلك أفتح نوافذ منزلي لتدخل أمواج الهواء وتجرف بتيارها كلما تركته لي تلك الساحرة الحسنة إن رسم المرأة التي أحبها قلبي لم يزل معلقا بجانب مضجعي ورسائل الحب التي بعثت بها إلي ما برحت في العلبة الفضية المرصعة بالعقيق والمرجان وذؤابة الشعر الذهبية التي حبتني بها تذكارا لم تخرج قط من الغلاف الحريري المبطن بالمسك والبخور جميع هذه الأشياء ستبقى في أماكنها حتى الصباح وعندما يجيء الصباح أفتح نوافذ منزلي ليدخل الهواء ويحملها إلى ظلمة العدم إلى حيث تقطن السكينة الخرساء إن المرأة التي أحبها قلبي شبيهة بالنساء اللواتي أحبتهن قلوبكم أيها الفتيان هي مخلوقة عجيبة صنعتها الآلهة من وداعة الحمامة وتقلبات الأفعى وتيه الطاووس وشراسة الذئب وجمال الوردة البيضاء وهول الليلة السوداء مع قبضة من الرماد وغرفة من زمد البحر وقد عرفت المرأة التي أحبها قلبي أيام الطفولة فكنت أركض وراءها في الحقول وأتمسك بأذيالها في الشوارع وعرفتها أيام الصبا فكنت أرى خيال وجهها في وجوه الكتب والأسفار وأشاهد خطوط قامتها بين غيوم المساء وأسمع نغمة صوتها متصاعدة مع خرير السواقي وعرفتها أيام الرجولة فكنت أجالسها محدثا وأسألها مستفتيا وأقترب منها شافيا ما بقلبي من أوجاع باسطا ما في روحي من الأسرار كل ذلك كان بالأمس والأمس حلم لا يعود أما اليوم فقد ذهبت تلك المرأة إلى أرض بعيدة خالية مقفرة باردة تدعى بلاد الخلود والنسيان أما اسم المرأة التي أحبها قلبي فهو الحياة فالحياة امرأة حسناء تستهوي قلوبنا وتستفدي أرواحنا وتغمر وجداننا بالوعود فإن أمطلت أماتت فينا الصبر وإن أبرت أيقظت فينا الملل الحياة امرأة تستحم بدموع عشاقها وتتعطر بدماء قتلاها الحياة امرأة ترتدي بالأيام البيضاء المبطنة بالليالي السوداء الحياة امرأة ترضى بالقلب البشري خليلا وتأباه حليلا الحياة امرأة غاوية ولكنها جميلة ومن يرى غوايتها يكره جمالها.